حاجة، واه من الصباح حنا كنصونيو. ايه يا الحاجة، السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس؟ بخير؟ صحة مزيانة؟ كلشي مزيان؟ حاجة كتفطر ولا؟ الصحة والراحة. لا والو، انا نمشي نصلي العصر كيأذن. سمعت وليدي. والله العظيم كلشي مزيان. الحمد لله. صحة مزيانة؟ الحمد لله. كلشي مزيان؟ بسم الله. اللي كنطلب لك كل خطوة عندك الحسنة معايا. امين، الله يرحمك. واقسم بالله العظيم. شوف. نديك لا مكة على ظهري. اسمعني اسمعني. وما نغفر لك شي هادشي اللي كتعمل معايا. اسمعني، شوف واحد السيدة جات عندي ديك النهار عطاتني 3 شهور ديال الكرا، عرفتي شنو قالت لك؟ قالت لك دعي لها مع الولد ديالها بالنجاح. الله ينجحوا لها. مع الفجر. ان شاء الله بحول. دعوة مستجابة مع الفجر ان شاء الله. واحد السيد اخر صارت لي شهرين ديال الكرا، هي 5 شهور ديال الكرا. 1 2 3، الشهر الاولاني 2، ها الشهر الثاني، بس نشوف. بحال اللي كتنفعوني فيه كنعس مسطوره انا وليدي. هذه 600 درهم الشهر الاولاني، هذه الشهر الثاني 600 درهم عاود، 1 2 3 4 5 6، الشهر الثالث. بسم الله. 1 2 3 4 5 6، الشهر الرابع. بسم الله. 1 2 3 4 5 6، هذا الشهر السادس الحاجة، الشهر الخامس هو هذاك إن شاء الله. بغيتك واحد حاجة الحاجة ديالي، هو ادعي لي مع الناس أجمعين إن شاء الله. اللي كندعي لهم من عمق قلبي وفي هذه الوقفة العصر كندعي لهم الصحة والعافية لوليداتهم، والله يعطي لهم النجاح والله يلحقهم ما في النية ديالهم مع وليداتهم. امين. راه حجوا معايا 10 الحجات. صافي. ها الحج ديالكم اللي كتعتقوني فيه كنعس مسطوره انا وبنتي. صافي الحمد لله. الماكلة ما كتمنعنيش. باقي يجي الخير ان شاء الله. كيمنعني اللي فيه كنعس مسطوره. صافي لله الحمد. هذا ها هو دابا ترجع معلم عدل. صافي. كريكم راه كطيحوني. الاخوان انا طلعت عند الحاجة هذه اللي نزلت معها ال audio في الواتساب. يا وليدي جزاك الله خيرا، الله يعطيك الصحة ديالك. امين امين. الله يحد عليك شي نقبه. دعي مع الناس اللي يتعاونوا، اما انا ما عملت والو. ديكتار. لا والو، والله ما كنعملش، ان شاء الله القبول. المهم الاخوان هادشي اللي كاين. السلام عليكم. جزاكم الله خيرا. امين امين، الله يرحم والديك. ها الحسنة في عندكم، ها الحج ديالكم ان شاء الله. هو في السعودية قال لهم ارجوكم حجوا في وطنكم، عاد اجيو حجوا هنايا ان شاء الله. والله انا مرات قالت لي هيدا مباشرة، قالت والله الا في السعودية كيعايرونا، كيقول لهم يا الاخوان يا مغاربة خوتنا كتخليو الحج باب داركم، حجوا باب داركم عاد جيو حجوا. صافي ما يكون عندك. ها الحج ديالك بنتي سطرتيني بهاد السطره فين كنعس مسطوره انا وليدي. تماك واحد السيد واحد السيدة واحد السيد مسكين المغرب. بخير راه قدامكم. صافي. لا ام وصافي. راه شريت الجنة. لا اله الا الله، لا اله الا الله، لا اله. ها الحج ديالكم ولا لا اله الا الله، لا. ودابا الله يجعلها مقبولة عليكم. حنا نجيو نفرحوك. الله يجعلها مقبولة عليكم. امين امين امين. الله يتقبل، الله يجعلها مقبولة من يدكم، والله يجعل كل خطوة بحسنه. امين. الله يجعل كل خطوة بحسنه، الله يجعل كل خطوة بحسنه معايا انا. المهم الاخوان هادشي اللي كاين جزاكم الله خيرا، الله يقوي رجالكم. امين الله يقوي رجالكم، الله ينزل الرحمة في قلوبكم. امين، الله يرحم والديك. الله يبعد عليكم شي نقبه. امين. الله يبعد عليكم باللوطه الحسده والكره والعين ما كتصلي على النبي. امين. الله يبعد عليكم وليدات باللوطه الحسده والكره والعين ما كتصلي على النبي. امين. مع الفجر نهز لك صوره انا وبنتي ان شاء الله على وليداتك من الناس. امين امين. هذا اللي كنطلبكم. هادشي اللي كاين الاخوان، والسلام عليكم وشكرا على ال partage ديالكم وعلى الدعم ديالكم، والله يرحم الوالدين. شكرا شكرا. انا نمشي نصلي العصر.